Voilà, il a بغينا نحسبوا le nombre de motifs لو كا ديال hexagonal compact toujours كنستعملوا هاد لا ريغل في الهيكزاغونال compact. Z égale le nombre au sommet مقسوم على 6 زائد le nombre ديال لي زاريت مقسوم على 3 زائد le nombre ديال لي باز مقسوم على 2 plus le nombre à l'intérieur. Donc هاد le nombre de motifs ديالاش ديال لو كا hexagonal compact. غادي نتعرفوا على لو بلان ريتيكولير. سي كوا ان بلان ريتيكولير؟ تو سامبلومون كي باسون 3 نود دوريزون. ملي تيكون عندنا 3 ديال لي نود يعني 3 ديال النقط غادي نتراسيو سكون ابيل ان بلان. داكوغ. ولا فورميل ديال لو بلان ريتيكولير دائما كنرمزو ليه بين قوسين اش كا ال وما كنعملوش هنايا الفاصله. مزيان. ولا بغيتو يعني تضبطوا هادشي اكثر راه ديجا عملت بليزيور ديال لي زيكزيرسيس كيفاش يعني تراسي واحد لو بلان او بيان كيعطيوكم لي بلان وكيقول لكم جبدوا هاد اش كا ال. دونك يعني واحد العمليه لوبيراسيون اللي هي لانفيرس. هادشي راه كامل شرحته بالتمارين بامكان ترجعوا لي فيديوهات. La capacité, tout simplement, le volume occupé divisé par le volume de la maille. C'est quoi le volume occupé? Tout simplement égal à le nombre de motifs. Le canal مزولي بزيد مضروب في le volume ديال السفير égal à 4 tiers PR أس 3 مقسوم على le volume de la maille. Donc هذه هي la capacité sans unité بدون وحدة. La masse volumique كنرمزو ليه بغو توجور. لا ماس فوليميك راه غير من يعني من السميه ديالها راه باين هو لا ماس على لو فوليوم. مي شنو لا ماس؟ لا ماس ديال لا مايل مقسوم على لو فوليوم دو لا مايل. داكوغ. ايغال كوا؟ شنو هو لا ماس ديال لا مايل؟ ايغال لو نومبر دو موتيف اللي كنرمزو ليه بالزيت مضروب في لا ماس مولير ديال الموتيف مقسوم على ان افوغادرو مضروب في هذا الفوليوم دو لا مايل. فوالا. شنو هو ان افوغادرو؟ كيساوي 6.02 في 10 أس 23 مول موان زان. لونيتي ديال لا ماس فوليميك توجور غرام بار سنتيمتر كيوب. مزيان. دونك هادي هي لا ماس فوليميك. لا ديغنيغمون غادي نتعرفوا على لا دونسيتي يعني الكثافه. دائما الكثافه كنرمزوا ليها لو سامبول ديالها هو دي كيساوي لا ماس فوليميك دو سوليد مقسوم على لا ماس فوليميك دو لو. سيتادير الكثافه دائما كيساوي الكتله الحجميه الصلبه على الكتله الحجميه ديال الماء. مزيان. هذه هي لا دونسيتي. غادي نتعرفوا على السيستم كريستال. بالنسبه لهذا السيستم كريستال فيها 7 ديال الحالات اللي هما مهمين وخاصكم تضبطوهم مزيان. لا بروميير سيستيم كوبيك. بالنسبه للسيستيم كوبيك توجور ا يساوي بي يساوي سي يعني لي كوتي الاضلاع ديالهم دائما كيكونوا متساويين. ا يساوي بي يساوي سي الفا يساوي بيتا يساوي غاما يساوي 90 اللي هي دوغري اللي هي 90 درجه. لا دوزيام سيستيم غادي نتعرفوا على رومبو هيدريك سيتادير ا يساوي بي يساوي سي يعني الاضلاع كلهم كيكونوا متساويين يعني بحال الكوبيك يعني بحال هذا الكوبيك ولكن في الزاويه كيكونوا مختلفين. الفا يساوي بيتا يساوي غاما مي ديفيرون دو 90 دوغري. مزيان. دونك العكس ديال الكوبيك. سيستيم كوادراتيك لي زاريت توجور ا يساوي بي ديفيرون دو سي مي الفا يساوي بيتا يساوي غاما يساوي 90 دوغري يعني 90 درجه. مزيان. هيكزاغونال دونك سي لا ميم شوز بالنسبه للكوادراتيك ا يساوي بي ديفيرون دو سي دونك بحال مي الفا يساوي بيتا يساوي 90 مي غاما يساوي 120 دوغري. فوالا. اورثورombique c'est-à-dire a différent de b différent de c الفا يساوي بيتا يساوي غاما يساوي 90 دوغري. مزيان. 90 درجه. تري كلينيك A différent de B, différent de C, alpha différent de bêta, différent de gamma, différent 90. Donc très clinique راه كلشي مختلف. مزيان. بالنسبة للمونوكلينيك كذلك A يخالف B يخالف C يعني الكوتي ديالهم يعني الأضلاع ديالهم راه كلهم مختلفين. دابا غادي نشوفوا الزوايا ديال المونوكلينيك. الفا يساوي بيتا يساوي 90 دوغري. داكوغ. مي غاما
ديفيرون دو 90 دوغري، يعني مختلفة، يعني الدرجة ديال الفا راهي ماشي 90 درجة، يعني مختلفة. مزيان. فوالا هادو هما لي سيستيم كريستال.